بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. إن شاء الله اليوم دخلنا الحلقة رقم 13 اللي هي كتخصص ولا كدور المحور ديالها على لي ستيلو أو الأقلام. وبالنسبة للناس اللي ديسيناتور ولا لي ديسيناتريس ولا الناس اللي في المجال راك يعرفوا نورمالمون الأقلام ديالنا د الخدمة ولي زيبيسور ديالهم. دونك غنحاول نكليكي عندنا واحد الورقة اللي كنتكلموا فيها على لي تري، الانواع ديال لي تري، سوا لي تري كونتيني فور، لي تري كونتيني فان، عندنا لي كونتيني فان مع لوفي، عندنا لي كونتيني فان زيغزاغي، انتررومبي، ميكس فان افيك élément longue fort و extrémité و changement de plan de coupe. وهنا عندنا الميكس فور. وهنا عندنا لي زابليكاسيون جينيرال، يعني ملي كنقول لي بيسور 07 فين كيكون 07 كان كيكون في لي كونتور فيو و لي زاري دو فيو، يعني لي كونتور دو فيو و لي زاري دو فيو. 02 كاين في لي زاري فيكتيف، لي لين دو كوت يعني كوتاسيون، لي لين داتاش، لي لين دو روبير، لي هاشور، لي كونتور ديال لي سيكسيون راباتو، كاين لي زاكس كور، كاين الكونستركسيون جيومتر vue, les limites interrompées de vue, la coupe, arrachement de vue 0,2 0,2. إذا أنا راه كيتكلم معايا 2 ملم، يعني ماشي 2 سنتيمتر، ماشي 2 كيلومتر. لا شي واحد يمشي غلط هنا 0,7 ملم، 0,2 ملم، 0,2 نفس المسألة 0,35 0,2 هنا لي تراس دو بلون دو كوب. ملي كيكون عندنا شي تراس دو بلون دو كوب وعندنا فيه مثلا ميكس فان افيك دي زيليمون لونغ فور، كنحاولوا نخدموهم بهكا، ولا لي زانديكاسيون دو لين سيرفاس 07. دونك هاد لو طابلو هذا راه موجود في الانترنت، اللي يكتب على لي تري اركيتكتورال راه يخرجوا له ولي زيبيسور ديالها. دونك حنا شنو الغرض من هاد المساله هادي؟ هادشي واش هو اصلا ديجا بروغرامي في ارشيكاد؟ وي، هادشي ديجا كاين في ارشيكاد. وهو فين كاين؟ دونك حنا ملي كنجيو كنرسمو شي حاجه اللي بحال هكا، ولا كنطراسيو نورمالمون لي لين سوا ديزون بحال هكا، ولا كنطراسيو دي سيركل، كاين شي حاجه اللي هاد الستيلوات ولا هاد لا لين ولا هاد لو تري، شكون اللي كيتحكم، شكون اللي كيجيري في هاد المسائل هادي؟ ميم با هنا شكون يعطى لهاد اللون ديال الكوطاسيون خرج هكا، شكون يعطى لي مير هكا. اذا كاين ان ريغلاج، وهاد لو ريغلاج خصنا نعرفوه حنا فين كاين باش نقدروا نتعاملوا مع هاد لي زيليمون ديالنا. دونك غادي نمشي دوكيمونطاسيون جو دو ستيلو. عندنا ستيلو اي كولور في موديل، نكليكي على الفي موديل وكنخرجوا لي هاد الطابلو هذا. كاين اللي كيقول لك انا كنبغيش نخدم بهاد الطريقه، نقول لك اسيدي غنمشي ندير فونيتر بار دوتي، كيمشي يجيبها من الاتريبيوت كيجيب واحد لابار كيقول لك انا ما نبقاش نكليكي دوكيمونطاسيون ونمشي نقول له طاك في دو ستيلو، نجي نقول له لا خاصني نجي ديريكت هنا اتريبيوت ونكليكي هنا وها هو ستيلو اي كولور. اذا هما بحال بنفس الطريقه. دونك هاد المساله هذا بحال مشينا للمكتبه وشرينا ستيلوات ولا شرينا ان باكي دو ستيلو وقلنا له عطينا 0,7، ولا قلنا له عطينا البورتمين، ولا قلنا له عطينا مثلا لي ستيلو اللي كنطراسيو بهم، ولا الكرايون ولا الاش بي ولا الاش بي 2 ولا الاش بي 1 ولا الاش بي، يعني سوا البلس يعني بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 ولا اش 1 اش 2 اش 3 على حسب لي زيبيسور دو تيت. فوالا، ولا لي بورتمين ولا اللي كان عندكم راكم كتخدموا بهم. دونك هنا في لافيشاج ديالنا ملي كيخرج لينا كيعطينا جو دو ستيلو ديسپونيبل، يعني هادو لي ريغلاج اللي موجدهم هو ارشيكاد. بالنسبه لنا سيليكسيوني ان جو دو ستيلو بور لي في موديل، وهادو لي دي ريغلاج بري ديفيني موجدهم مصيبهم، وانت كيقول لك فوالا هو كيبروبوزي لك. هاد الناس هادو صحاب غرافيسوفت راه ماشي كيلعبوا، يعني راه خطوا لهاد الشيء وداروا دراسه وعارفين لي نورم وعارفين فضل منا حنا اللي يلا كنقراو، يعني سبقوا عندهم قواعد احترموها وحطوا لي ستيلو ديالهم. اذا عندنا ستيلو دي ماتيريو، عندنا بري امبرسيون، عندنا ستيلو بار فاسون، عندنا ستيلو فان امبرسيون. اذا هادو سي دي ريغلاج. وجاو لنا عطاونا دي ستيلو
اذا كل ريغلاج عنده واحد المجموعه ديال لي ستيلو، كنبداو من الرقم 1 وكنمشيو حتى ل 255 ستيلو. اذا من هنا عندنا حتى لهنا 255 ستيلو من رقم 1 وحنا غاديين. اوكي مزيان. اذا من 1 حتى ل 255 وعندنا بار كاتيجوري، يعني بمجموعه، المجموعه الاولى والمجموعه الثانيه والمجموعه الثانيه، وغاديين 0 0 0 1 0 2 كل مجموعه وشنو لي ريغلاج اللي محطوطين فيها. حنا غنديروا ان ريغلاج ديالنا اللي غادي نبازيو هنايا باش نشوفوا شنو هما الامكانيات ديالنا اللي في حاله الا بغينا نطوروا. مع الرغم انني انا ما كنصحش بالتطوير، كنصح انني نخدم بالطريقه العاديه ديال الارشيكاد، مي خاصنا نعرفوا اشنو اللي كاين. الا جينا لهنا وقلنا له اعطينا لو ستيلو نيميرو 1، لو ستيلو نيميرو 1 ليبيسور ديالو 0.01 ملم، فوالا ها لونيتي. الا كليكيت هنا كيعطينا هنا البير، ولكن حنا ما كنخدموش بالبير، حنا كنخدموا بالمليمتر. اذا هنا غادي نقول له اعطيني 0.01 ملم، اذا هو ديجا بروغرامي. نجي للستيلو الثاني نفس المساله، الستيلو الثالث الرابع الخامس، تك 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 تك، كلهم هاد الستيلوات اللي في الصف الاول الا هاد الاخراني سي 0.2، هنا 0.01 هنا 0.2. هاد الهضره ولا هاد القيمه اللي محطوطه هنا هي من خلال هاد الرقم هذا. اذا هنا 0.2 ملم. نفس المساله نجي لهنا 2.5 0.1 0.25. اذا هادو دي شيفر محطوطين سي بيان. وهنا عندنا لا كولور. الا مشيت مثلا لهنا يمكن لي ناخذ لا كولور، فوالا لا كولور ايتي بروغرامي. انا علاش ما كنحاولش نشونجي في هذا الشيء؟ لانه ما نبغيش نخسر لي ريغلاج ديال ارشيكاد. حنا حاليا فهمنا. نجي نكليكي هنا، لاحظوا لي كولور تشونجاو، توجور باقي عندي الان. نجي لهنا تشونجاو لي كولور في لامبريسيون، تشونجاو لان هاد لي كولور ولا هاد لي كاز اللي محطوطين فيهم لي كولور بحال نقولوا اكروشي مع لي زيليمون، وحنا غادي نشوفوا فين هي هاد العلاقه د الربط بيناتهم. فرضوا مثلا جيت كليكيت على اختيت ستيلو يوتي ماتيريو، الكاز الاول كيقول لي جينيرال دو ديسان، يعني الرسم جينيرال في الديسان. انت الا اختاريتي غتختار ب 0.01. اذا اي حاجه غترسمها ب 0.01 كتنتمي لهاد الديسكريبسيون. فرضوا مثلا غنجي للديسكريبسيون الثاني. الديسكريبسيون الثاني قال لي الا مشيتي للكاز الثاني اللي هو هذا كينتمي لي زيليمون دو 2 دي جينيرال. وإلا مشيت للكاز الثالث لي زوفرتور، صدير لي زوفرتور اللي غيكونوا عندي في الاركيتكتور. ولا هنا لي زوبجي، يعني اي اوبجي جبتو، اي اليمون حطيتو من البيبليوتيك غادي يكون بالفيغ وغيكون مكلاسي على رقم 4 مزيان بالستيلو رقم 4. وإلا جيت مثلا عند الستيلو رقم 5 في الكاز عنده لي زانوناسيون، يعني الكوتاسيون والمسائل ديالو. رقم 6 الستيلو رقم 6 معطيه لي تكست، اذا لي تكست معروفين بالستيلو رقم 6. رقم 7 لي مير، اذا لي مير كلهم مكلاسين هنا. مثلا رقم لي بوطو رقم 8، اذا الستيلو رقم 8 كيرسموا به لي بوطو مزيان. هنا عندنا لي دال، يعني لي دال كيترسموا بالستيلو رقم 9. وهنا عندنا لي بوتر، وهنا عندنا لي زيسكاليي، وعندنا حتى نخلي لكم هادشي تشوفوه. نشوفوا تحت منهم، لان مثلا هنا ملي كنشوف النوار كيلقى النوار غادي ويتدرج. دونك هنا جينيرال، لاحظوا معايا هنا جينيرال ديسان، جينيرال كوبي ستركتورال، كوبي نون ستركتور، يعني الحاجه اللي هي ستركتور نون ستركتور. هنا لي سامبول دو سيباراسيون. اذا كل حاجه واخده شي حاجه من الريغلاج مزيان. نفرضوا مثلا مشينا لي زانوناسيون، انوناسيون جينيرال، مارك واخد هاد ديغرادي واخد ستيلو 25، لي فلاش واخدين ستيلو 45، لي كادر واخدين ستيلو 65 افيك ليبيسور. اذا كل حاجه عندها لي ريغلاج ديالها سي بيان. حنا حتى لهنا طرقنا هاد المساله. بغينا نصايبوا شي حاجه اللي عندها علاقه بينا حنا، مثلا بغينا نبروغراميو هاد ثلاثه، رقم 1 رقم 2 رقم 3، بحالتي اللي احتاجينا نرسموا بهم حنا على حساب الاغراض ديالنا. كيفاش نديروا وكيفاش نصايبوا ان ريغلاج اللي خاص بينا؟ انا نشرح المبدا اللي هو اشنو كيقول لك. كيقول لك انك تجي مثلا هنا وتشونجي ليبيسور. نجي مثلا نقول له ليبيسور ديالي 0.7 مثلا،
نيميرو 1 غادي يكون فيه 0.7. لاحظوا انه طرا لي واحد الشونجمون هنا وعطاني اوتر. كلمه اوتر صافي انه هادشي اللي درتي اللي ما كينتميش لهاد المجموعه. داكور 0.7 ولا كولور ديال 0.7 شنو غادا تكون بالنسبه لك انت على حساب البروبوزيسيون اللي بغيتي تخدم؟ واش تخليها نوار واش ديرها روج؟ انا نفضل مثلا نديروها اورانج. نقول له اوكي ولا ناخذ مثلا هذا الاورانج هذا ونكلاسيو هنا. ستيلو رقم 1 غادي يكون فيه 0.7 اورانج، وغادي ندوز للستيلو رقم 2 غادي نقول له ستيلو رقم 2 غادي يكون 0.3 مثلا ولا كولور ديالو غادا تكون فيغ. مزيان سي بيان. ونجي مثلا نقول له ستيلو رقم 3 غادي يكون 0.2 ملم، ونجي لهنا ونقول له لا كولور ديالو غادا تكون تقريبا نديرو مثلا موف ولا فوالا. اوكي اذا هادو هما لي كولور ديالي. ما تمشيش وتكليكي اوكي الا مشيتي تشونجيتي هنا شي حاجه. حذاري ثم حذاري. انا كنحذرك الا مشيتي تدرتي شي ريغلاج ما تكليكيش اوكي قبل ما درتي ان شونجمون. كتجي لهنا وتقول له ميمواريزي، يعني عقل لي على هاد لي ريغلاج اللي درت. ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه انك تجي وتقول له عقل لي على هاد لا ريغلاج باش يولي داك الريغلاج اللي درتي ولا داك البارامتر اللي درتي كينتمي لهاد الفئه تحتاجو شي نهار. لاحظوا معايا هنا لي ريغلاج واصلين ل9، اذا 09. انا غنحاول نمسح هنا وغنقول له 10 وغادي نسمي مثلا ستيلوات ديالي انا بسميتي رضاوي فوالا، ونقول له ميمواريزي. لاحظوا ان جو دو ستيلو يتي كلاسي رضاوي صافي، يعني هذا ديالي انا نقدر نخدم به. فرضوا مثلا انا اكتيفيت هذا لو جو دو ستيلو وجيت لهنا غادي نمسح مثلا هادشي اللي رسمت وغادي نجي نقول له رسم لي واحد لا لين. لاحظوا معايا هنا جو دو ستيلو معطيني فيه نيميرو 1 معطيني اورانج. انا نقول له لا حنا ما نخدموش بهذا لو جو ستيلو، نرجعوا للستيلو الاولاني 00. غادي نجي لهنا ونكليكي لا لين. لاحظوا انه ولا نوار. غنخلي مثلا هذا هكا، غنرسم لا لين الاولى وغنرسم لا لين الثانيه وغادي نرسم لا لين الثالثه. سي بيان. وغادي ندخل هنا غادي ناكتيفي لو جو دو ستيلو ديالي اللي هو اللي بغيت رضاوي. دونك لو جو دو ستيلو ديالي اوتوماتيكمون تشونجاو لي كولور تشونجاو لي لين لانهم بار ديفو هاد لي كرايون ولا هاد لا لين واخد ستيلو نيميرو 1. سي با غاف. غنقول له هذا خليه واخد ستيلو نيميرو 1 ولا لين الثانيه بغيتها تاخد ستيلو نيميرو 2. لاحظوا لا كولور تشونجات اوتوماتيك. ولا لين الثالثه تاخد ستيلو نيميرو 3. هذا هما لي ريغلاج اللي درنا ولكن ما كنشوفوش لي زيبيسور. اذا غنكليكي بالدوزيام توش وغنقول له ايبيسور دو لين غير فوالا. هادو هما لي زيبيسور دو لين. واش هادشي عنده تاثير حتى في البروجي ديالنا؟ لاحظوا هنا لي زيبيسور دو لين ما كانوش كيبانوا لينا قبل. الا مشيت هنا وقلت له ايبيسور دو لين لاحظوا البروجي ديالنا كيبان لينا عادي ان ديسان غير. ولكن الا مشيت قلت له ايبيسور دو لين كل حاجه بانت الحقيقه ديالها وبان لا كولور ديالها غيال. علاش؟ سوا ديزون هذا لو مير، هذا لو مير هذا شنو لو ريغلاج اللي فيه؟ الا دخلت لهنا وقلبت غادي نلقى واحد الحاجه ستيلو لين كوبي 040 واخد لو نوار. دونك الا مشيت شونجيت راه غيتشونجا. ما بغيتش ندخلوا في لي ديتاي مي انا غير كنحاول نعطيكم دي زانديس باش تفهموا شنو هو الدور ديال جو دو ستيلو في الحاله الا احتاجيتوا انكم ترسموا افيك دي بارامتر وتسبيسيفيو دي ستيلو ديالكم. الدور ديال لي ستيلو مهم وهما ما حطوا لينا لي ريغلاج الا لواحد الهدف وخصنا حنا نكونوا ذكيين. غنحاول نخرج هاد لاباليت اوبسيون رابيد نحطها هنا وكنتكلم فيها على جو دو ستيلو اللي هي من هنا اللي هي كاين هنا بارامتر رابيد. رابيد زعما شي حاجه كتسهل علينا الخدمه. باغ ديفو كتكون ستيلو باغ اوتي فوالا ستيلو باغ اوتي اي ماتيريال سي كلير. ولكن فرضوا مثلا انا بغيت نشونجي لو مود نقول له بري امبريسيون يعني سي ان ريغلاج موجود مصايب. لاحظوا لو ريغلاج ديالنا تشونجا. الا عاود جيت كليكيت وقلت له مثلا ستيلو باغ فونكسيون اذا ستيلو باغ فونكسيون كيبان لي كيشبه الستيلو دامبريسيون. ستيلو فان لاحظوا ستيلو فان عادي. لاحظوا لا كولور ديالو. نجي مثلا نقول له هنا عطيني امبريسيون 1 سنتيم
فوالا لاحظوا امبرسيون 1 سنتيم صدق كلشي يخرج نوار ميم با لا دال ميم با. ويجي هنا مثلا نوار اي غري امبرسيون 50 امبرسيون نوار كورديناسيون امبرسيون ديتايي لاحظوا امبرسيون مثلا موديل 3 دي. اذا هنا كاينين دي جو دو ستيلو افيك دي ريغلاج يمكن لك انت تصايبهم. مثلا نجي انا هنا ونقول فوالا وهذا الشيء كيغوفلي ماشي غير حتى الا قلت له ستيلو فين لاحظوا لي لين كيتشونجاو هنا حتى الا قلت له ستيلو باغ هنا باغ اوتي لاحظوا. ولكن الا مشيت قلت له باغ ريداوي لاحظوا الشونجمون اللي دار. نتمنى ان هذا الدرس هذا ديال جو دو ستيلو يكون مفهوم. تحاولوا تردوا البال لهاد القيم هادو لي زيبيسور دو لين في الحاله الا بغيتو تبروغراميوهم. انا ما كنظنش كنقول باللي ارشيكاد راهم داروا لي ريغلاج ديالهم كلشي مبروغرامي ما عليك الا ترسم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.